اهلا وسهلا بكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ودائما في احسن الاحوال. وجيتكم بواحد الوصفه قويه للقضاء على الكحبه. كيف ما كتعرفوا الناس دابا مرضين وبزاف، الله يشافي كل مريض. هنا جبت لكم وصفه ديال الشريحه والثومه وزيت العود. صراحه وصفه ما كدي ما كتجيب، والله البنات تجربوها لانها وصفه فعلا مجربه بواحد الطريقه اللي سهله وما كتخسري فيها حتى شي حاجه. هنا عندي شريحه بلديه، جبتها ضربتها على واحد الغسله مزيان مزيان حتى حيت لها داك التراب اللي فيها وداك الدقيق اللي كيديروا لها باش كيكرموها، وحيت لها النباتة وقسمتها على جوج. هنا عندي 3 د الريوصه ديال الثومه الحمراء. البنات ضروري من الثومه الحمراء، ها نتوما كيف ما وريتها لكم، يعني هذا القياس هذا هو اللي منقيه انا عندي هنا في التبصيل. والماء اللي غادي نطيب فيه هاد الشريحه هذه كيف ما كتشوفوا غادي ندير الشريحه هكا، يعني مازال خضره ما مفوره ما حتى شي حاجه. كيف ما كتشوفوا كاينين الناس بزاف اللي كيستعملوا هاد الوصفه ولكن كيديروها بطريقه خاطئه. صافي هنايا رويت عليها الماء وغادي نديرها فوق عافيه مهيله وغادي نخليها طيب على خاطرها، لان البنات الناس اللي كيديروا هاد الوصفه هادي وكيديروها وكيفوروها فهما كيفقدوا كاع المنافع اللي فيها، وكيبقى عندهم يعني غير بحال قلنا غير الجلفه. هنا كندير لها الطريقه هذه، كنرويها وكنخليها ناقصه عليها العافيه وكتبقى تعسل بحال الا كنطيب الكونفيتور. صافي هنا مره كنمشي كنقلبها، مره كنمشي كنمعسها باش تجيني كيف ما قلت لكم كلها منسجمه وكلها معسله وما كتفقد ليا حتى شي حاجه، يعني كاع المكونات والمنافع ديالها كيبقاو فيها. صافي كيف ما كتشوفوا الثومه راه دغيا كطيب، ملي كتبدا طيب كنبدا نخلطها مع المكونات. هنا هانتوما كيفاش حصلت على النتيجه النهائيه. كنبقى الا خصها الماء كنعاودو نزيدوها الماء، ولكن الاهم من هذا الشيء هو انها طيب في عافيه مهيله. هنا راه هي طابت عندي وتقادات وخليتها حتى شربت الماء تماما، يعني كنحس بها انها ما بقاش فيها الماء. وكتضيفي ليها الزيت، يعني كتكثري فيها الزيت، خاصها تجي عايمه بالزيت البنات. وهنا درتها فوق البوطه باش هذيك الزيت يطير منها الماء اللي فيها، باش منين نحتفظ بها يعني في القرعه ما تخسر ليا ما حتى شي حاجه. وهي راه البنات كتصبر حتى العام ما كيجرى فيها حتى شي حاجه، يعني تقدري توظفيها لمده عام وهي عندك يعني مخزونه ما تخافي عليها حتى شي حاجه. غير الاهم انك منين ديريها في القرعه الا غتخبيهم فيها ديريها وتعمريها بالزيت، يعني تحجبيها بالزيت باش ما يجرى ليها حتى شي حاجه. كيف ما كتشوفوا من بعد ما بردات، يعني الا كانت الطنجره ديالكم باقا سخونه خليوها عريانه ما تغطيوهاش باش ما يرجعش فيها الماء. هنايا عمرت القرعه اللي غادي ندير فيها وغطيتها كيف ما قلت لكم بالزيت باش تبقى يعني ما تخسر ليا ما حتى شي حاجه. ان شاء الله تكون هاد الوصفه تكون نالت الاعجاب ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في وصفه جديده. الى اللقاء.